يا ظهري. لا لا لا، بس يا كابتن، انت محتاج لتدليك مخصوص. انسى كل عكننة بيتر بان. يظهر معاك حق. امي، ورا ظهرك، ورا ظهرك، وانسى ورا ظهري. عجبني لما سرق كنزك. سرق كنزي؟ وبعدها ضحك عليك. وبعدها ضحك عليا. يعني النهارده مثلا لما كان الاخطبوط يشد بنطلونك للتحت ويزلك قدام بحارتك كلهم. قدام بحارتي كلهم؟ انا لازم الاقي بيتر بان. كان هايل. سميها، اسمع. يا ربي، انا ما صدقت اخلص من التمساح المفجوع. يطلع لي ده. بس يا خواف، دي مجرد شهاوة وحوش بحرية. لا يا سميع، الموضوع ده بهدلني. الكائنات دي عاجبها طعمي. شكرا. سميع، انقذني. انت يا وحش، هو انت عيب عليك. روح خد دراعاتك معاك، عيب تخوف قبطان غلبان. على الاقل التمساح كان مؤدب. حتة ولد مسلوع، كل ده بسببه هو. انت سميع، اجمع البحارة، احنا حنرسع الجزيرة ونفتش على بيتر بان.